السلام عليكم بنات، كيف صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير ومبروك العيد، عيدوا بالصحة والهنا، هيدا من عاش. البنات، اليوم بغيت نشارككم الفطور ديالي. غادي نقطع الكبده دابا، عاد ذبحت الحولي ديالي، بسم الله على بركة الله. غادي نقطع لكم وغادي نوري لكم الشرموله ديالها. دابا الاجواء بالعيد تبارك الله. نقطع معكم البنات. من بعد ما قطعت الكبده ديالي على هاد الطريفات هادو، عندي هنايا القزبر والثومه دقيتهم لكم شوية صافي. وهنايا عندي التحميره، شوية ديال الابزار، الكمون، الملح وشوية ديال الحار. تندخلوا فيهم اليقامه ديالنا كاملة. حتى الكلاوي كيعجبني شويهم مع الكبيده، كنفتحهم هيدا وكنشويهم ثم كنشرملو. صافي، وغادي نبدا ندخلهم في القطيبات ديالنا. هذه هي الكبيده ديالي، ها هي من بعد ما شويتها. وعندي هنايا القطيبات، وهذا هو الفطور ديالي نهار د العيد، وكويس ديال اتاي. نتوما كتعرفوا المغاربة معروفين باتاي بالنعناع. ونتمنى يعجبكم الفطور وعيدكم مبارك وتعيدوا بالصحة والهنا.